بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوان، كنتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم معنا الحصة الأخيرة في سلسلة لو سيكتور أغريكول أو ماروك. كما الحصة اللي فاتت سالينا مع الشرح ديال الاستراتيجي ديال مخطط المغرب الأخضر. اليوم غادي نشوفوا الاستراتيجية الجديدة ديال التنمية الفلاحية اللي هي لا جينيراسيون غرين أو الجيل الأخضر اللي كتمتد من 2030 2020 2030. دونك غادي نشوفوا لي زوبجيكتيف ديالها ولي فوندمون ولي زاكس ديالها، يعني الدعامات والمحاور ديالها، كذلك الاهداف ديالها. دونك هذه الاستراتيجيه كما الاستراتيجيه اللي قبل كتنقسم لجوج ديال الدعامات. في البلان ماروك فير شفنا بي دي 1 و بي دي 2. بي دي 1 اللي معني بالفلاحه العصريه او لاغريكولتور مودرن، والدعامه الثانيه ولا البي دي 2 اللي يعنى بالاغريكولتور سوليدير او الفلاحه التضامنيه. بالنسبه للاستراتيجيه الجديده ديال الجيل الاخضر فيها دو فوندمون. البروميير فوندمون concerne la priorité à l'élément humain. Le deuxième fondement concerne la pérennité du développement agricole. Donc بالنسبه للدعامه الاولى اللي هي مخصصه للعنصر البشري او للاولويه اللي تعطات العنصر البشري في هذه الاستراتيجيه هذه، دونك كتنقسم لاربعه المحاور. وبالنسبه للفوندمون الثاني او للدعامه الثانيه اللي مخصصه للمحافظه على التنميه الفلاحيه اللي وصلنا لها او للتثبيت ديالها، هي فيها اربعه ديال المحاور. دونك بالنسبه للمحور الاول اللي كنشوفوه بالاحمر اللي هو كتعطى فيه الاهميه للعنصر البشري، دونك فيه المحور الاول بروميي اكس qui concerne la création d'une nouvelle génération de classe moyenne agricole اللي الهدف منه هو خلق واحد جيل جديد من الطبقه الفلاحيه المتوسطه، اللي من بين الاهداف ديالها هو انه نوصلوا 400,000 ميناج اكسيدون على كلاس موين، يعني 400,000 ديال الساكنه او ديال العائلات اللي غادي يكونوا على الطبقه المتوسطه. كذلك الهدف الثاني عاوتاني هو انه نوصلوا 3 حتى 4 مليون ديال اغريكولتور افي بروتيكسيون سوسيال، يعني 3 حتى 4 مليون ديال الفلاحه اللي تكون عندهم الحمايه الاجتماعيه. بالنسبه للدوزيام اكس اللي يعنى بالخلق ديال اون نوفيل جينيراسيون دو جون انتربرونور اغريكول، دار واحد الجيل جديد ديال الشباب حاملين المشاريع في القطاع الفلاحي، اللي من بين لي سوزاكس ديالو انه نوصلوا 1 مليون ديكتار دو تير كوليكتيف فالوريزي، يعني ديك الاراضي ديال الجموع اللي كانت تعيش حاله ديال هكذا او لا الاستغلال ديالها كيدار عين واحد الوتيره اللي ما كتفالوريزيش، ما كتعطيش القيمه ديالو. دونك هنا غادي يدار لا فالوريزاسيون او التثمين او التنميه ولا الخدمه ديال هاد الاراضي هادو، انهم ما يبقاوش غير هكذين، انهم يتستغلوا، ما يبقاوش غير مبلوكين كما كانوا شحال. كذلك غنوصلوا 350,000 نوفو اكسبلواتون اي انتربرونور اغريكول، دونك غادي يداروا واحد 350,000 ديال الاستغلاليات فلاحيه جديده، وكذلك ديال الفلاحه او حاملين مشاريع في القطاع الفلاحي. كذلك 150,000 ديال الشباب غادي يدار التكوين ديالهم في الاطار هذا، يعني خريجي المعاهد الفلاحيه والمدارس التكوين الفلاحي والتعليم العالي. بالنسبه لو تخوازيام اكس كونسيرن لا كرياسيون دو نوفيل جينيراسيون دورغانيزاسيون اغريكول، يعني هنا غادي يداروا جيل جديد ديال التنظيمات المهنيه الفلاحيه، يعني النسبه ديال التجميع او التكتل ديال الفلاحه غادي تضرب في 5، يعني فوا 5 لو تو دو غروبمون ديال لي زاغريكولتور les producteurs. كذلك 30% du budget public sera géré par la profession. دونك الميزانيه العامه اللي كانت شحال كتجرى من طرف الدوله، دونك 30% منها غادي تعطى للتنظيمات المهنيه هما اللي يبقاو يسيروها. الوغ بالنسبه للكاتريام اكس il concerne la création d'une nouvelle génération de mécanismes d'accompagnement. دونك غادي دار جيل جديد كذلك من اليات ديال الدعم والمواكبه، اللي فيهم غادي دار واحد 2 مليون ديال لي زاغريكولتور اللي غيوليو كونيكتي السيرفيس اغريكول، خدمات الالكترونيه الفلاحيه. كذلك غادي دار واحد 5000 او غادي نوصلوا ل 5000 كونسيي اغريكول، يعني المستشارين الفلاحيين اللي غادي يوليو، خصوصا المستشارين الفلاحيين اللي هما في بريفي ماشي ديال الدوله. دونك هادو هما لي 4 زاكس دو بروميير فوندمون ديال لا نوفيل استراتيجي جينيراسيون غرين. غادي ندوزو دابا الدوزيام فوندمون اللي هو باللون الاخضر اللي يعنى بلا بيرينيتي دو ديفلوبمون اغريكول، يعني داك المستوى اللي كنا وصلنا ليه ديال التنميه الفلاحيه غادي نحاولوا نحافظوا عليها وكذلك نزيدوا نطوروها اكثر. دونك بالنسبه للبروميير اكس il concerne la consolidation des filières agricoles، هذيك السلاسل الانتاج الفلاحيه اللي كانوا داروا وضمناهم وتمناهم في مخطط المغرب الاخضر. دابا غادي دار لا كونسوليداسيون ديال هاد لي زاكي او لا كابيتاليزاسيون سور هادوك لي زاكي او لي رياليزاسيون اللي داروا. دونك من بين الاهداف انه غادي نطلعوا المساهمه ديال القطاع الفلاحي في المنتوج الداخلي الخام، يعني فوا دو لو بي اي بي ا، يعني فوا دو لو برودوي انتيريور بريت اغريكول، اي فوا دو لي زيكسبورتاسيون، يعني الصادرات ديالنا كذلك ديال القطاع الفلاحي غادي يضربوا في جوج. كذلك 70% ديال لا برودكسيون غادي دار لا فالوريزاسيون ديالهم، يعني التسمين ديال المنتوجات ديالنا غادي دار بنسبه 70%. بالنسبه
le deuxième axe il concerne les chaînes de distribution modernes et efficientes. Donc هنا سلاسل التوزيع غادي دار العصران ديالهم هذا. دونك غادي دار 12 مارشي دو غرو كي سورون مودرنيزي. يعني الا قلنا 12 مارشي يعني 12 جهه، يعني كل جهه خص يكون عندها واحد المارشي دو غرو اللي هو مودرنيزي اللي غدار العصرانه ديالو. كذلك لي سوق ولا الاسواق اللي كاينين غادي دار تما العصرانه ديالهم. بالنسبه للتروازيام اكس il concerne les aspects de la qualité, l'innovation et green technology. دونك كيهتم بالمجال ديال تحسين الجوده وكذلك الابتكار في المجال الزراعي، وكذلك تطوير ولا استعمال تقنيات اللي هي خضراء او صديقه للبيئه. دونك هنا غادي دار واحد 120 اباطوار اغريي، يعني المذابح اللي هي معتمده اللي غادي تعطى لهم الاعتماد، يعني غيكونوا كيحترموا معايير السلامه والصحه والجوده. كذلك غادي تعزوا المراقبه في المجال الصحي، يعني غادي تضرب فوا دو دي كونترول سانيتير افيكتيي، يعني غادي نديروا الرقابه اكثر واكثر في الميدان الصحي ديال المنتوجات ديالنا. الوغ بالنسبه للكاتريام اكس il sera consacré l'agriculture résiliente et éco-efficiente. دونك هنا كذلك غادي تضرب في جوج ليفيكاسيتي ادريك او لا فوا جوج المحافظه او الاقتصاد على الماء. دونك غادي نستعملوا تقنيات اللي هي اكثر اقتصاد المياه الري. كذلك غيديروا لا كونسيرفاسيون ديال لي سول، المحافظه على التربه ديالنا من الانجراف. وكذلك غتستعملوا تقنيات او لا غادي تستعملوا طاقات متجدده بحال مثلا الطاقه الشمسيه خصوصا في البومباج السولير. وكنتمنى انه الفيديو نال الاعجاب ديالكم ونكونوا لكم واحد لابيرسيو على هاد لا نوفيل استراتيجي اللي هي جينيراسيون غرين. ولا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه عطوها لنا في الكومونتير. وكما قلنا هاد لا استراتيجي هي استراتيجيه جديده اللي حاليا كيدار تنزيل ديالها على الصعيد الجوي، وان شاء الله تعالى تجيب لنا الجديد ونحاولوا نوصلوا الاكتفاء الذاتي ديالنا في مجموعه ديال المنتوجات، خصوصا المنتوجات السكريه والزيتيه اللي باقي عندنا فيها واحد الخصص كبير. واللي باقي ما تابوناش معنا يتابونا وفعلوا زر الجرس توصلوا بالجديد ديالنا، وبيان سور بارطاجيو مع اصحابكم باش تعمل الفائده. وان شاء الله في السلسله الجديده ان شاء الله اللي غادي نخصوها الميكنه الفلاحيه ونهضروا فيها على الماتريال ولي ماشين اللي كيتستعملوا في الميدان الزراعي. والسلام عليكم.